دلوقتي في مئات الشعراء، مش مئات، آلاف الشعراء اللي بيكتبوا، كل حد معدي في الشارع بيقول كلمتين بيبقى شاعر وبيكتب بيطلع ديوان، وطبعا عارفين الكلام ده. مظبوط. ده ظلمك، يعني ده ظلمك كواحد من جيل الشباب، ولا انت شايف انه الكثرة والتنوع بيضيف الى الاخر؟ لا، انا متهيألي ان العدد ده موجود، يعني موجود زمان ودلوقتي، ولكن الفرز ده بيبقى نتيجة كذا حاجة، منها الموهبة لو كانت أصيلة، ومنها ان المبدع ده يستمر ويعرف ان هو يتواصل مع مبدعين اخرين، يبقى عنده رغبة حقيقية في التواصل. الحاجات دي كلها بتخلي الواحد ممكن يستمر، لان العزلة ضد الشعر وضد روح الشعر. الواحد لازم يبقى يعني الندوات دي بتعمل حاجة جميلة جدا وحالة حلوة جدا، وبتخلي الواحد يحتك بالحركة الأدبية، وبيعرف بقى وزنه، وبيعرف هو فين بالظبط، ويعرف ازاي يتطور. كل الحاجات دي بتبقى إفادة. يعني انت شايف ان هذه الكثرة في عدد الشعراء ده اضافة، مش بينتقص من المساحة اللي ممكن تبقى متاحة لك؟ لا بالعكس، هي إضافة، وبتدي نوع من التنافس، وبتدي نوع من يعني في اتحاد الكتاب كان في 62 شاعر في الندوة، فدي حاجة طبعا بتخلي الواحد يبقى سعيد جدا ان هو. بس المشكلة ان هم بيسمعوا بعض، يعني ما فيش حد غير. فعلا دي حقيقة. صح؟ اعملوا لي اعمل مداخلة. اتفضل. المشكلة دي انا حاطط ايدي عليها من بدري، وبقول ان هجر جمهور الشعر للشعر سببه الشعراء. الشعراء. بمعنى انا مؤمن ان انا بقول كلمة واقصد بيها الناس. انا مش بعمل مجد شخصي، طبعا. مش بعمل وجاهة اجتماعية اطلاقا. انا ليا دور، وهذا الدور لا يتحقق الا في الاخر. والاخر اللي هو المواطن، ممكن يبقى العادي او المتذوق او اللي حابب. كويس. فقلت لكل الزملاء، وفي كل مرة بقول لهم ألا يؤمن بك ولو 3؟ يعني لو كل واحد جاب في ايده 2 سميعة معاه، يبقى الندوة يبقى حلينا جزء من مشكلة ان الشعراء يغنون لبعضهم البعض. لا، المسألة مش كده. طب المشكلة يا عم فؤاد مش رايحة في سكة تانية، بمعنى انه دلوقتي الميديا بقت جبارة، والتلفزيونات، القنوات التلفزيونية مالية الدنيا. صحيح. طول الوقت في اغاني، وفي مسلسلات، في افلام، في ماتشات كورة، في حاجات. طيب هذه الاشياء صرفت الانتباه عن الشعر، على اعتبار ان الشعر كان يلعب دورا في القديم، كان بيلعب هذا الدور الاعلامي، ان هو بيعرف الناس بالدنيا، بيعرف الناس. فاستلبت منه مهمة كان بيقوم بيها الحقيقة. مش بس عشان مش عايز يبقى جلد الذات عند الشعراء. انا معاك طبعا، دي حقيقة ما نقدرش ننكرها، وبعدين ده يوما ما، وقت ما كان للإذاعة سطوة، كان الكل حوالين الراديو. اذا حوالين فكرة واحدة، موضوع واحد، وكلنا ملتفين حواليه. يعني ما نقدرش ننسى حفلات ام كلثوم التي كانت تجمع الوطن العربي. خطب عبد الناصر. كويس. يعني في حتى الغنوة الجميلة اللي كان بيقولها محمد قنديل، راديو بلدنا فيه اخبار يعني يلا كلنا متوجهين لشيء واحد، ان احنا هنسمع الراديو، ومن خلال الراديو هنعرف النشر. لا، وفي حاجه مهمه جدا في الكلام، يعني بيقول على الدوار راديو بلدنا فيه اخبار. على الدوار يعني معنى كده ان مفيش راديو في البلد غير في دوار العمده كمان. خدت بالك؟ هو راديو واحد. فالصوره اختلفت كليا. اذا لابد من معالجات جديده قدام هذه الهجمه اللي بتسيطر فيها الصوره. هذه المعادلات، يعني عايز اخد راي محمد في المساله كمان. هذه المعادلات يا محمد، اذا سلمت بان احنا محتاجين الى معادلات جديده لاقامه من كسر من حركه الشعر، ازاي ومن مين وامتى؟ يعني كيفيتها تبقى ازاي المعادله، وتبقى من مين؟ هل من الشعراء انفسهم، ولا من النقاد اللي سمعت الفتره الاخيره اراء كثيره جدا بتقول انه النقد له دور مهم قوي في التاخر في تراجع حركه الشعر في الفتره الحاليه؟ بس قبل ما اسمع رد منك، معانا على التليفون مدام دولة. اهلا بحضرتك. اهلا بحضرتك. اتفضلي. حضرتك انا بكتب الشعر الغنائي، وحاسه بموهبه عندي، فانا مش لاقيه الطريق اللي ممكن امشي ناحيته، او اوصل ازاي، او اكلم مين يعني. يوم الاثنين الثالث من كل شهر في ندى في اتحاد الكتاب للشعر العاميه،
وبتمنى ان انت تبقي موجوده مع استاذ فؤاد. هو اكيد هيبقى سعيد بحضورك انت وكل الشعراء اللي بيبقوا اللي شايفين في نفسهم موهبه ما. شكرا مدام دولت. طيب. اتفضل يا محمد. الحقيقة ده سؤال صعب، لأن الذوق اختلف، يعني ذوق الأشخاص اختلف في الفترة الأخيرة، والشباب ميوله اختلفت، يعني ما بقاش فيه الحب الشعر عمال يقل. بس أنا بعتقد إن الشعراء عليهم الدور الأكبر، وبعد كده يأتي دور النقاد. الشاعر عليه دور إن هو يحاول يعرف نفسه، يعني زي ما قلت قبل كده، حب التواصل، حب إنه يقول للناس، ما ينعزلش، يحاول إن هو يسوق لنفسه. مش عيب ابدا ان الشاعر يسوق لنفسه. لسه استاذ فؤاد من شويه بيقول يجيب 2 معاه. بالظبط يعني بالظبط. السعي ده هو اللي بيحبب الناس تاني، وبيرجع تاني حب الناس للشعر اللي كان موجود قبل كده وبدأ ان هو يختفي. وبعد كده بيأتي دور الناقد طبعا، ان هو يقدر يحط ايده على الشعراء المجيدين الكويسين ويطلع من دراساته وابحاثه حاجات تفيد الشعراء دول. استاذ فؤاد، يعني عايز بما اننا دخلنا في قضايا الشعر، عايز ادخل شويه عند الشعر العاميه، يعني اقترب اكثر من الشعر العاميه. الشعر العاميه انت شايف دلوقتي بصفتك واحد من الشعراء العاميه الكبار الموجودين في مصر رايح لفين؟ والله هقول لحضرتك على حاجة، كل فترة بتفرز مبدعيها، وعلينا نؤمن ان الشاعر ابن بيئته، ابن قضيته، ابن فترته، كل دوت يجعلك لما تيجي تفر في دفتر العامية الجديد كويس هتلاقي اكيد الهموم مختلفة، ولكن الاهداف لم تتزحزح كثيرا. الحلم في الآتي، الحلم في بكرة، الحلم في التحقق للوطن وللإنسان، كل دي أحلام بادئة من بيرم وامتدادا لأي شاعر جاي. ده شيء طبيعي جدا، لأنه هو دائما الشاعر لو في حالة وفاق كاملة مع واقعه مش هيجدد ولا هيغير ولا هيحلم. هو يسوق الآخر للحلم، هو يثور، يعني يعمل عملية تثوير للحلم داخل الآخر، وده دور أعتقد إنه هو مش قليل. بيستفز الأحلام عند الآخر. بالظبط كده. هو بيستفز الآخر لأن يحلم. أن يحلم. ده دور مش قليل أبدا. وشعب راكد نايم بلا حلم لا يمكن أن يتقدم بحال من الأحوال، وشاعر يفتقد لهذا الحلم فهو لا يكتب شعر. طيب، عايز أعرف إيه الفرق ما بين شعر العامية في الستينيات، وانت بدأت في فترة الستينيات تكتب، وكنت مشارك في حركة زي ما كنت بتكلم من شوية، حتى في مش بس في حركة الشعر، في الحركة العمالية كمان كانت موجودة، ومتابع لهذه الحركة. ما هو الفارق الجوهري اللي انا شايف ان انا بصراحة شخصيا شايف ان في فرق جوهري ما بين الشعر العامية في هذه الفترة والشعر العامية الآن؟ مش عارف ايه السبب، بس معايا تليفون. مدام عواطف، اهلا بيكي مدام عواطف. ايوه فهمت. اتفضلي. انا عايزه اسال الشاعر محمد. اتفضلي. لان الاستاذ مقدم البرنامج ذكر ان محمد كان يعني او ما زال فنان تشكيلي. فهل الرسم ده ما بيعطلوش عن كتابه الشعر؟ الرسم بيعطله عن كتابه الشعر. في سؤال تاني. اتفضلي. هو ذكر الشاعر انه كان بيكتب الشعر وهو عنده 10 سنين او كان صغير يعني. فهل يعني كان حد بيشجعه على كتابة الشعر ولا دي موهبة عنده؟ طيب. ويعني ومين ملهمته؟ افهم كده. مين ايه؟ ملهمته في كتابة الشعر، هل له ملهمة ولا لا؟ طيب، بشكرك يا استاذ عواطف على الاسئلة، وهسيب المجال طبعا لمحمد يرد بعد اجابة استاذ فؤاد على التساؤل حول ما هو الاختلاف الذي حدث بين شعر العامية الستينيات والآن. التوجه في الوقت ده لبناء وطن. كنا كلنا بلا استثناء بنحلم حلم قومي. كويس. هذا الحلم القومي لا فكاك منه أبدا في قصيدة من قصائد المعظم والأغلب. وما نقدرش ننسى أبدا ولا نسمن دور صلاح جاهين الكبير الرائع اللي حول أفكار ثورة 23 يوليو إلى شيء مستصاغ ومتناول بشكل يومي عبر الأغنية التي تذاع في الراديو، وما كانش التلفزيون له الحيثية بتاعت دلوقتي. فالغنوة هنا
لعبت دور خطير في تشكيل وجدان الناس تجاه الثورة والتغيير الثوري الذي حدث يعني في هذه القصة الفترة. كلها بتقع في يعني في بيت كانت قصة شعب. بيت القضية. يعني دي مش قصة شاعر قد ما هي شاعر بيسهم في قضية شعب. كويس. وبيسهم ازاي؟ بيسهم ليس بالقدر القليل ولا بالمساحة القصيرة اطلاقا، بالعكس ده هو يعني فهم الناس، عبر عن الأحلام الكبيرة اللي كلنا كنا تحت مظلتها بالتأكيد، وواخدانا أخذا كاملا. يعني ما فدي توجهات كانت واخدة الشعراء معظمهم، حتى اللي كان متفق مع النظام في الفترة دي وحد قليلا أودع في السجن، رغم ذلك كان بيحب اللي بيقوله ومصر عليه. نجم كان كاتب مثلا عبد الناصر يعني بالظبط مرسية رائعة يعني. طيب حتى المختلفين معاه كتبوا. محمد، يمكن سمعت أسئلة الأستاذة عواطف اتصلت من شوية هو الفن التشكيلي لو مش طبعا. فاكرها أفكرك. لا أنا فاكر يعني أول سؤال. في ال10 سنين كان حد بيشجعك ملهمتك طبعا مين؟ ال10 سنين طبعا أمي طبعا كانت هي أستاذة جامعية، وكان عندها الوعي إن هي تقدر ليها الفضل يعني طبعا في الأول إن هي تقدر تنمي الموهبة دي. خدت بالها مبكرا من الكتابة دي، وفاجئتني هي الطبعة المحدودة دي هي اللي عملتها مفاجأة على يعني كانت حاجة جميلة جدا، فتعهدت بالرعاية واعتقد كان ليها بعد نظر ان هي يعني حببتني في الموضوع قوي، وحببتني ان انا اطلع ديوان بعد كده. شايف انا ان حظك كويس ان انت بتلاقي طول الوقت حد بيقول لك يعني طبعا الحمد لله حد يعني بيعمل لك، حد بيشتغل لك، يعني حد بيشتغل عليك اسريا وحتى في الحياة الثقافية يا استاذ فؤاد. يعني ايه الحمد لله في كذا حد يعني مدلي ايده وخلاني ان انا اتطور. دي حاجة جميلة جدا طبعا، التواصل ده مهم جدا بين الاجيال، يعني حاجة. انت طورت؟ اعتقد لان الواحد لما يعني لو هو في موهبة وفي حد خد باله من الموهبة دي مبكرا، اعتقد دي هتفرق كتير جدا عن لو ما حدش انتبه للموهبة دي، لان في وقت كتير جدا هيضيع. دي حاجة متهيألي عند كل الناس اللي هي عندها مواهب في كل الفنون يعني. جميل. مش عارف يعني الابداع باي صورة من الصور هو مخرج او يعني مجال الانسان بيقدر يخرج فيه احاسيسه ومشاعره ورسالته في نفس الوقت. فاذا توفر للانسان المبدع مجالا يخرج من خلاله ما يعتمل داخله من احاسيسه ومن مشاعره ومن كذا، فلماذا يتجه الى مجال اخر؟ يعني انت دلوقتي راجل فنان بتكتب فنان تشكيلي وعضو في نقابة الفنانين التشكيليين وخريج فنون جميلة، و ايه اللي وداك للشعر؟ اعتقد هو يعني انت لقيت لك مجال انك تشتغل فيه يعني. بالظبط. لا في حاجة بتغلب على حاجة يعني. هو اعتقد ان يعني ممكن يكون الشاعر غلب الفنان التشكيلي. يعني ممكن تكون الفن التشكيلي موجود، ولكن الشعر هو بيفرض نفسه، والواحد ما بيصطنعش حاجة، بيسيب الحاجة لما تفرض نفسها هي تبقى هي الصادقة وهي اللي طالعة مظبوط وبيمشي وراها يعني. جميل. استاذ فؤاد، يمكن التجريب في الشعر الفصحى مقبول عند ناس كتير. انا اقدر اروح اكتب قصيدة نثر، اكتب مش قبل كده في زمان في الشعر الاندلسي المخمسات والمسدسات والموشحات طبعا باشكالها المختلفة. طول الوقت كان هناك محاولات للتجريب والخروج عن النسق المعروف والنمط المعروف في الشعر. يمكن ده بيبقى مقبول في الشعر الفصيح، انت شايف انه مقبول برضه في الشعر العامية؟ والله هقول لحضرتك حاجة، انا شخصيا بتحسب جدا ان اقع في مسلب وقع فيه عمنا الكبير او العقاد. العقاد لما ودى الكتاب للجنة بالظبط الناس كده، ودي مسألة معروفة وشهيرة جدا. هو دعت طيور تغرد. يعني انا طبعا بالتأكيد كراجل تفعيلي مانيش محب قوي بس لك موقف ما انا هقول لك يعني ما بحبش قوي القصيدة النثرية. هي شيء جديد كويس، و يعني اذا جاز زي ما حضرتك قلت ان يبقى التجريب ده في الفصحى ده وارد جدا، لكن بالعامية الاساس فيها ايه؟ انا بتوجه
بايه لمن، زي ما قال سارتر يعني مم. لمن نتوجه. مم. على فكرة القصيدة العامية ممكن تأخذ مثقف جدا ورفيع المستوى في الثقافة. إذا يبقى هنا القضية ومعاناتي مش مع تشكيل اللغة فقط، لكن المعنى اللي أنا بشتغل عليه شكله إزاي ورايح فين وقاصد إيه ورسالته ملامحها لازم أبقى أنا فاهمها كويس جدا. المسألة مش مسألة جمالية صرفة، وإلا هنعمل زي اللي قال الفن للفن وكل الدعاوى التي راحت مع الزمن يعني. لا طبعا الفن له دور وله رسالة وله مهمة. لما تبقى قضيتي هي العراق